سلام سلام كرات خطاتلتي كمي ويلهم سلام لكم. أنا سلام يا أملاك مسكن أمين خاتم لحنا لكم. أنا بعركس لما عنتي عم ترينا لهم بحدش السلام نات مكوريون حتى هو يزرك لما عنتي بزي قطامي تناي مشاكو سكيتي ياهو زحي زياني أخطري ولهم خلت شحيبة جزي نيرة كاوجين مشاكو رخيبة أو صبق بوتا مالتي في براند خوينو تناي مفسس مايون لافشنتي خوينو بتعمل صبقت متيات اللي تريوا لهم شكو علىه حادش قسالة لمجمرة جزي خدان لحد أخو يزرك مالتي قطعم تصغري تسم غيره قنبل مسيلني أخو كاو بومبا ليلا لقد أخو يقبر لهم بي بومبا غيرها بتوبو يبطعم يقلل لدكم يخوني بومبا زتوبو تشكوامو كاو لافت قسالاتها قلليو مالتيو لما أنت جين ما يلاي أبروين ملي يحضر هنارا بتايس ملاوت أخو بهاوي بالي هم تري لهن لا قمت له لحظ أخو يزرك نشتكوا تمام قد حخلت ليا جن ما يسبون بس للي لا ينبي بتبقى ياخد كم الناس كي روح استتكون ولنا أستري لهم تبا رأي أز تبا يا حد أشياء اللي على خداون تيم حتسويله زجاج أخو زي أول ذات بوزياش هي حمشتي 10 متر مالتيوش هي حمشتي ودي أكابومبا لا قسالة ناي خالي ناي تخلي مخلي خالي إلني زي علوينا ناي قسالة يا جزي يعني أخو جينا قط أما خوين لما أنت ما يبومبا سلزين لا كبربين يلتقم لهناين تن مالتيو ريوز تبا زندنيا درجايو بقى بومبا خاتمت تقليل خمعمات إيو إنا كاوسي تعيف لكم دليا تناي تعيسم تناي قسالاسي خلتها سلسته يخواني يجين بوشتي سلسته له خلتها له تناي مشوكو سوكيت ناي قسالة سلسته تخوين ناي جزغن سلسته فشل له مالتي توصيلا فيش يبهاليو سلسته جزايخن ناي جزخم خلتها تخوين جن خلتها استوعي لهن هات جزاتي قسالة مالتيو إنها قسالة يا تزر لا يتحقش سبقة طعمي يتحقش سخداون تأكيو يوم نورو ملج أبيله يحصلهم عنتي أما فلوح سامنا جلا قريبا يعني هو الناس كي يروحوا يستدفون عدمي هبا ولني عدمي هبا روح يستدفون لهم مرة طعمي قسانة تمسجن بإيدي عمت ملؤسي بإيدي يحزق كابل قرمكن بإيدي عند يلا صريدي صريب تشاب طعمي لدخمكا بإيدي حساب سعود نيرخا بطعمي خالت دكم أفسرح نيرنا كاو تقوم بحاخدان تحصل ليه حسب ليه قانا بصور مستناي سعود نورنا يدخل ريو أمنا والحسابنا خلت عينتي يقول له كاو يا خداونتي أخذتي بجامة زيسي بطعمي لصريو مستسطحة مستحصة كتري إيخن طعمي يحصل بجامة تأتيني هو بقى غسن كوي بقى فتح طعمي دسل لك كل نجار كل بيجي كل بيجي لو محرمة كل بيد خاطوين طعمي حقستون كاو تريو لهن دروزان الشفا بطعمي هالتدرق لما أنت تصعد خداون تحصل خوين دال بجامعيو كل تريو لهن بقى أنا يجي خداون تيحص وعيلة كاو تحن الشفاس بطعمي هالتدرق بقى أنا ما جرش حانت جزي عاطياس دارجا دريو له أو جمد يستحله وديو دريو وديو عاطيف خزي لا بوتو مئتاي مالتيو إنا أحواتي وانا التلينا نورات كاب سعود ديو كاب عد ديو زي هم رج أخنيو أنا كوا كاب عد يصبق الصلاة يبل متايسي طعمي يخبد ميزان طعمي يخلأكن سروق الصلاة كاب سعود يدلي حق زرا ممزني مللا كاب تايسم مطعني منامن للا كافت أوزي آتيزي أبزي
እንታይ ደረቕ ወደብልብልዎ እኒኦ ካብኡ ለለዓዲ መፃንስ 2,000 እዮም ክብልኸን 2,000 ጥፋኣት እዩ ካብ ስዑዲ መመዘን ተኻፊሉ ብዙሕ ቅርሺ እዩ ከቢድ እዩ ግን ኣውዚኡ ኢልሓሸክን እየ ባህሪት ቀሳላ ፍርጅ ካብ ስዑዲ ለይኮነ ክትእትያ ኣውዚኡ ኢልሓሸክን ኣውዚኡ ኢለዋፀክን እና ዓመት ሙሉእ እልተመነኽዋ ንብረት ትሪኦ ኣለኻን ብደንቢ ገይራ እያ ፅርያቶ ብዘይገጣሚ ካብዚ ኩሉ ደሪቑ እዩ ድሮ ካብኡ በቃ ነባሪት ንብረት እያ እዚኣ ካብ ዓሚለ መወሲኻ ለለ ካብ ሎሚ ለዓመት ስለ ትውሰኽ ታማ ተመስገን ካብ ልለኻዮ ምጥቃም እዩ እና ኣብዚ ገዚእኽን ተተቐምጣ ብዙሓት እኒአኸን ፍርጅ ገዚእኸ ምጥና ቀሳላ እንዲያምሲ ኣነ ካብ ፍርጅሲ ቀሳላ እየ ተመኒ በቃ ዋ ፍርጅ ኮፍ ኢሉ ፍርጅ ሓደ ነገር እኳ ይሸጠሉ እየ ጀላቲ ምናምን ግን ማነው ስጋ ለኣውደ ዓመት ስጋ ትገብር ተለሊኻ ፍርጅ ምናምን ቤ ካብ ፍርጅ ቀሳላ እያ ተመራፂት ብሓቂ ትኸይድና ቀሳላ ክዳውንቲ ላውንደር ማለት እዩ ካብኡ ሓፃፂባ ከዳዲና ከምዚኣ ገይራ ልውሽጢ ገዛእት እያ ኣብ ግቤት ሓድሪ ኣብዛ ቦታኣ ደፊአ ከምዚ ገይረ እትያ ማለት እዩ ርእይዋ ዒበታ መልክዓ እውን እዚኣ ትመስል ከም ባዕል እያ ፀላም ሙልጭ ኣቢላ ሓፂበ ምስ ላስቲኹ እዩ እኒአ ገና ከምዚ ገይረ እትየዮ እንዲያመ ኣብ ቪድዮሲ ንእሽተይ ይመስል በይ ዝለዓበየ 10 ኪሎ እየ ገዚአ ካዚ ልዓቢ የለይ ኣብ ቪድዮ ግን ንእሽተይ ይመስል ኣብዚ ተትሪእዎ ገዛ ማዕፆ እተይ ኣቲ ክንደይ ጉዲሉ ድፋእ ይቕኻ ከቢድ እዩ ኢላ እና ትሪኦ ኣለኸን እስኪ እዚኣ ትመስል ታይ ላውንደሪ ዝበሃል ባዕድና ብስዑዲ ቀሳላ ዚስ ኢዝ ቀሳላ ማለት እዩ ትሪኦ ኣለኸን ብስራት ጀግና ናሰራሓት እዚ ሳላኹም ሳላ ላይክ ትገብሩ ሳላ ፃዕርኹም እዩ ሳላኹም የመቺን እዩ ብዘይ ኣጋጣሚ ከየመስገንኩኩም ወይ ከዓ ከየመስገንክን ይሓልፊ ናይ ዩቲዩብ ልትጠራቐመ ላውንደር ተገዚአ ኣሎ ማለት እዩ ብዘይ ኣጋጣሚ ኩልኸን ኣሕዋተይ ዩቲዩብ ከፈታ ክጠቕመክን እዩ ንብለና ስኢልክን ፍቐዶ ቲክቶክ ፍቐዶ ዩቲዩብ ፍቐዶ ፌስቡክ ፍቐዶ ቲክቶክ ኣይትበዓላ ናይ መዳም ዋይፋይ ተጠቐማሉ ሓደጋ ንብለና ኣብዚ መፂኽን ሰሪሕክን ዩቲዩብ ክንሰሪሕክን ብዙሕ ነገር ይልጠቕመክን ኣነ ስለ ዝጠቕመን ለኣኻትን ክጠቅም ኩሉ ግዜ ዩቲዩብ ከፊትክን ንዕና ዋይፋይ ብናፃ ዓዲ ዓረብ ለክን ዋይፋይ ሲ ዝቲክቶክ ላሓለፍክን ናርአኽን ትፈረጅ እንትሓድራ ትውዕላ ምንም ኣይጠቕመክን እዩ በቃ ፍቐዶ ፌስቡክ ትውዕላ ምንም ኣይጠቕመክን እቲ ዋይፋይ ናይ መዳም ኣብ ልጠቕመክን ኣውዕልኦ ማለት እዩ ክብራተይ